سنة واحد. الله يرحمك أخويا صلاح، الله يرحمك ويوسع عليك ويجعل مثواك الجنة. وما عند ما قدرت نقول حتى شي كلام في حقك، لأن أي حاجة نقولها ما قليلة قليلة بزاف في حقك اللي غادي نقدر نقول. ونقرأ عليك الفاتحة: بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. هذه جاتنا قاصحة بزاف وانت في قلبنا، والله يرحمك. غادي نطلب من خوتي المغاربة في هذه الساعة المباركة تا هما يزوروا الفاتحة للروح الطيبة. الله يرحم، الله يرحمه ويوسع عليه. هاي لا فامي، نتمنىكم تكونوا بألف خير وصحة وسلامة. أنا الحمد لله صراحة ما مازال دابا ما بغيتش نتقبل خبر الوفاة ديال صلاح الدين الله يرحمه. كنلقى راسي بيني وبين راسي تندوي تناناليزي في حال الدنيا، في حالنا، في تصرفاتنا. نتمنى من الله الله يرحمه، ندعو ليه بالرحمة، والله يرحم جميع المسلمين، الله يجعله من أهل الجنة، والله يثبته عند السؤال، والله يرزق عائلته الصبر، الله يرزق عائلته الصبر، لأن صعيب أنك في لحظة يمشي لك عزيز وغالي. الله يرحمه ويرحم جميع أمواتنا يا رب.